عليكم، مرحبا بكم من جديد في القناه وفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مع بعض حريشات بزريعه الكتان بطريقه جد مبسطه. كذلك غادي نشوفوا الطريقه اللي غادي نحضروا بها زريعه الكتان باش ما تجيناش قاصحه، سواء حضرناها في الحريشات او لا في اي شيء اخر بحال الخبز او لا اي وصفه اخرى. فغادي نوريكم الطريقه كيفاش نديروا ليها. فكنتمنى ان شاء الله الفيديو ديالي يلقاكم وانتم باحسن صحه وعافيه، وكنتمنى كذلك انكم تشتركوا في القناه بالنسبه للناس اللي هما يلا اول مره كيشاهدوا لا فيديو، بضغط على زر الاشتراك ابوني او سبسكرايب، وكذلك بتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد عبر القناه. وناس اللي هما انضموا جداد للقناه نقول لكم مرحبا بكم فعلا. يعني ما نقدرش نوصف لكم الفرحه ديالي بالانضمام. كنتمنى ان شاء الله تكون نالت الاستحسان ديالكم. فبسم الله على بركه الله نبداو بالمقادير وطريقه التحضير. اذا بالنسبه لهاد الحريشات فغادي نحتاج لهم على بركه الله. عندي هنايا 600 غرام ديال سميده رقيقه، اي السميد الناعم تيكون على هذا الشكل. عندي هنايا 600 غرام، ممكن نديروا حتى 500 غرام اللي بغيتو. عندي هنايا كاس لاروب ديال زيت الزيتون، ممكن نخلطوا ما بين زيت الزيتون وما بين زبده، ممكن نخلطوا ما بين زيت الزيتون وزيت المائده حسب المتوفر عندنا وحسب الرغبه. انا فقط حبيت انني يكون عندي هاد الحريشات شويه صحيين. فعندي هنايا معلقه صغيره ديال السكر الخشن، يعني السكر سنيده. عندي كذلك معلقه صغيره ديال الخميره الفوريه، يعني الخميره ديال العجينه. عندي كذلك الملحه حسب الذوق، ساشي ديال خميره الحلويات من وزن 800 غرام. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال زريعه الكتان اللي نقيناها وغسلناها مزيان، حيدنا لها كاع داك الاتربه اللي تتكون فيها، وكنفزقوها مع نص كاس ديال الحليب يكون دافي. بالنسبه لهاد زريعه الكتان فكنبغيو نستعملوها في بزاف ديال الوصفات. كاين اللي كيديرها هكا مباشره فما كتجيش زوينه، كتجي قاصحه لانه هي بالفعل ديالها قاصح. فكنرطبوها من قبل ما نستعملوها في اي وصفه، سواء الا كنا غادي نستعملوها في الوصفه ديال الخبز فكنرطبوها بشويه ديال الماء دافي. اما كيف ما كتشوفوا غادي نستعملها انا مع هاد الوصفه ديال الحرشه، فغادا رطبتها في شويه ديال الحليب دافي. عندي كذلك هنايا كاس ديال العنبه ديال الحليب حتى هو يكون دافي، ممكن نستعملوا اكثر ممكن نستعملوا اقل، يعني حسب النوعيه ديال السميده وحسب الخليط اللي غادي يكون عندنا. بالنسبه للحشوه عندي هنايا شويه ديال الزيتون الاسود، حيت له العظم وقطعته طريفات. وعندي هذا الجبن هذا ديال الراعي، ممكن نستعملوا هذا الجبن، ممكن نستعملوا جبن فيلادلفيا، ممكن نستعملوا جبن ديال اي جبن كان متوفر عندنا. فانا فقط لاني متعوده كنستعمل هذا الجبن فكيعجبني المذاق ديالو. بالنسبه للتفنات فعندي هنايا شويه ديال السميده رقيقه اللي غادي نفند فيها هاد الحريشات. وبالنسبه للسيركل اللي غادي نستعمل، انا نستعمل هذا السيركل ديال الحرشه. وإلا ما كناش كنتوفروا عليه، فإلا كانت عندنا اي غطايه بحال هذا الشكل ديال اي شي قريعه ولا هذه غير تكون من هنايا خاويه، يعني فين نقرصوا هاد الحريشات، فممكن نستعملوها. يعني ما نتقيدوش ولا بدا يكون عندنا لو سيركل ديال الحرشه. اذا هادو هما المكونات اللي غادي نستعملوا في هاد الحريشات، وندوزو لطريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير فكناخذوا هاد السميده ديالنا، غادي نضيفوا لها خميره الحلويات، غادي نضيفوا كذلك زيت الزيتون، كذلك الخميره، السكر والملحه. نبسبسوهم مزيان حتى كتختلط لينا هذيك السميده مع الزيت، يعني نحاولوا اننا نبسبسوهم مزيان هاد المكونات. وبالنسبه للخميره الفوريه فهو كيبقى على حسب الجو. الا كان هكذا كيف ما حنا دابا في الصيف فمعلقه واحده صغيره كتكفي، اما في الجو اللي كيكون بارد فنديروا حتى المعلقه ونص. فمن بعد ما بسبسنا هاد السميده مزيان حتى كتلبس لينا داك الزيت، اوكي، غادي نضيف زريعه الكتان بهذا الشكل، ونبدا كنضيف في الحليب دافي
ونضيف الكاس كامل ونشوف الا كنت مازال محتاجه نضيف في الحليب فممكن نضيف حتى الكاس ونص. انا مازال خاصني الحليب. غنزيد الحليب اوكي. فضفت كاس ونص ديال الحليب، فبالمجموع تيكونوا تقريبا 2 ديال الكيسان، لانه ديجا استعملنا نص كاس ديال الحليب مع زريعه كتان باش رطبناها. كيصبح لينا الخليط على هذا الشكل. غادي نخليوها فقط واحد شويه كتشرب هذاك الحليب باش نقدروا نشكلوها، ونتلاقاو ملي نبغي نشكلها ان شاء الله. في هذا الاثناء اللي خلينا السميده كترتاح واحد شويه، غادي نخلطوا الجبن مع الزيتون. ممكن نضيفوا له الزعتر الا كنا كنبغيو المذاق ديال الزعتر، فممكن نضيفوه لهذا الخليط. ونضيفوا تقريبا واحد 2 معالق كبارين مزيان عامرين، ونخلطوهم مزيان حتى ينسجم لينا هذاك الزيتون مع الفرماج اولا الجبن بهذا الشكل. وندوزو باش نشكلوا الكويرات ديال الحرشه. اذا في هذه الاثناء انا وضعت المقله كتسخن فوق النار، غادي نبداو نشكلوا الكويرات ديال الحرشه. فانتما كتشوفوا راه دغيا دغيا كتشرب. فناخذ الكميه اللي بغيت اوكي، وغادا نوضع واحد شويه ديال الجبن من التحت على في الوسط، وندور عليها هكا. نحاول انني نغلق بلا ما يخرج ليا هذاك الجبن بهذا الشكل اوكي. ونمررها في سميده رقيقه ونحطها في الطاوه بالاستعمال ديال السيركل. فالسيركل شويه كيخفف علينا الخدمه، وكذلك كيجيو الكويرات اللي هما مقادين كيف كتشوفوا. غادي نضغط عليه شويه، نديرو واحد شويه ديال السميده هكذا من الفوق، ونقادو لها الجوانب بهذا الشكل. غنعاودو نفس الطريقه، ناخذ واحد الكميه ديال السميده اولا الخليط ديال السميده، وناخذ كميه من الجبن مع دابا الجو دافي اولا سخون، فدغيا دغيا يبدا كيذوب. نحاولوا اننا نسرعوا في الخدمه ديالنا ونسدوا عليه بهذا الشكل اوكي بهذه الطريقه. فوالا نمروها بسميده رقيقه ونوضعوها في المقله. صافي، ونخليهم حتى كيتحمروا لينا من الجهه اللي لتحت، وعاد غادي نقلبوهم باش يكملوا طيابهم من الجهه الاخرى. فكيف كتشوفوا فمن بعد ما كيبداو يتحمروا لينا شويه كنبقاو نقلبوهم على هذا الشكل حتى كيتحمروا مزيان. وماشي مشكل الا خرج لكم شويه ديال الفرماج عادي، لانه كيسيح وكيتم خارج من الجوانب، فحاجه عاديه. غير المهم حتى كتحمر لينا هاد الحريشه ديالنا مزيان، وكنزولوها ونكمل الكميه كلها اللي عندي، ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوهم في الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجيونا هاد الحريشات. اذا هذا هو الشكل النهائي ديال الحرشه اللي حطينا اليوم مع بعض، كيجي من ألذ واروع ما يكون. انا فتحت لكم وحده باش تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل، يعني فعلا كتجي هائله ورطبه بواحد الشكل ما تخيلوش. كتجي هشيشه بزاف بدون ما نستعملوا لا زبده ولا حتى شي حاجه اللي هي غير صحيه. فكيف كتشوفوا ضفنا فقط زيت الزيتون، ومع ذلك جات يعني ما نقولش لكم كيفاش دايره. فكنتمنى لا عجبكم لا فيديو ديال اليوم وعجباتكم الوصفات، خليوا لي لايك وتبارطاجيو ما بين الاهل والاصدقاء ديالكم. كذلك انني كنتمنى انكم تخليوا لي تعليق من التعاليق ديالكم اللي كتسر القلب ديالي، وكنقول لكم شكرا بزاف عليها. فكذلك كنتمنى انكم تشتركوا في القناه بالضغط على زر الاشتراك الاحمر اسفل الفيديو، ابوني او سبسكرايب. فخليت لكم الراحه والى وصفه قادمه وفيديو قادم باذن الله.